هذا الشكل النهائي للكيكة، طلعناها من الفرن. شوفوها شقد مشوية زايد، يعني مستوية زايد. وشوفوا حتى هاي جوزي صايرة حلوة، يعني مو عجينة. فمن تبرد شوية نخليها تبرد، يلا نقدر نقلبها لين حتى لا تلزق بالقالب. وشوفكم الشكل النهائي لها بعد ما نقطعها. يا بنات، هذا الشكل النهائي للكيكة. شوفوها شقد حلوة ومستوية زايد وما مو عجين. فشوفوا الشكل النهائي مالها. صراحة قطع من عندها وشوفوها. بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوها تخبل كلش، يعني شكلها حلو وزين. وجربوا هاي الطريقة ما راح.